On passe maintenant à la question suivante qui est calculer le coût de production de produits semi-finis S. C'est le calcul du coût de production de S. Donc, أول حاجة غادي نشوفو شنو هما les éléments اللي كنلقاو في داك le tableau pour calculer le coût de production de S. Donc, on trouve les éléments, quantité, prix unitaire et le montant. Donc, tout d'abord, شنو هو le coût de production? كيفاش غنفهمو le coût de production? C'est tout élément qui est utilisé lors de la fabrication d'un produit. يعني باش غادي نصاوبوا واحد لو برودوي حنا كنجيو نحسبوا داك لو كو دو برودكسيون كنشوفوا هادوك لي زيليمون كاملين اللي استعملناهم يعني لي ماتيير كاملين اللي درنا لهم لا كونسوماسيون او بيان سور ملي كنقولوا لا ماتيير بروميير راه ميمكنش اننا نديروا لا برودكسيون غير بلا ماتيير بروميير بوحدها يعني راه ضروري خاصنا لا مان دوفر ديريكت بحال كنهضروا مثلا على دوك لي سالاريي ولا كنهضروا على لي زور دو ماشين يعني داك ليليمون اللي كيمكن لينا باش اننا نصاوبوا داك لو برودوي دونك في هذه الحاله بغينا نحسبوا لو كو دو برودكسيون دو برودوي سيمي فيني اس باش غادي نصاوبوا داك لو برودوي سيمي فيني اس كيفاش غادي نصاوبوا اول حاجه خاصنا لا ماتيير بروميير خاصنا نشوفوا شنو هي لا ماتيير بروميير اللي استعملنا باش نصاوبوا داك لو برودوي سيمي فيني ومن بعد غادي نشوفوا واش عندنا لا مان دوفر ديريكت ولا ما عندناش واش كنهضروا على لي سالاريي ولا كنهضروا على لي زور دو ماشين اي انسي دو سويت الوغ هنا بالنسبه لي زيليمون راه حتى هما كيتفرقوا ما بين لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت بالنسبه لي شارج انديريكت ديما راه هما اللي كتلقاو في لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت وهاد لي شارج ديريكت ديما في لي شارج ديريكت كتلقاو جوج ديال الحوايج كتلقاو لا كونسوماسيون ديال لا ماتيير بروميير يعني داكشي درنا ليه لا كونسوماسيون وكتلقاو لا مان دوفر ديريكت هادو ديما كيكونوا في لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت كترجعوا لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت بالنسبه لهاد لا كونسوماسيون دو ماتيير لا كونسوماسيون دي ماتيير بروميير الو باش ما تنساوش نعطيكم لو برينسيپ ديال لا كونطابيليتي اناليتيك راه ديجا قلت لكم فاش كتبغيو تحسبوا شي حاجه في لو طابلو راه كترجعوا لاخر حاجه درتوها يعني مثلا بغينا حنا نحسبوا لو كو داشا كيفاش كنحسبوا لو كو داشا سي لو بري داشا بلس لي فري داشا ديك لي فري داشا فين كنلقاوهم في داك لو طابلو اللي ديجا حسبنا من بعد فاش كنحسبوا لو كو داشا كنديروا لا فيش دو ستوك كيفاش كندير ديك لا فيش ديال لو ستوك راه سور لا باز ديال لو كو داشا اللي حسبنا يعني اخر حاجه درناها عاوتاني بغينا نديروا لو كو دو برودكسيون لو كو دو برودكسيون باش كنحسبوا راه ما كنرجعش لو كو داشا لا كنرجع لاخر حاجه درناها شنو هي اخر حاجه درناها قبل ما نديروا هاد لو كو دو برودكسيون راه هما لي فيش دو ستوك يعني شنو هما لي زانفورماسيون يعني فين غادي نلقى لي زانفورماسيون نيسيسير بور كالكولي لو كو دو برودكسيون غادي نرجعوا لي فيش دي ستوك je vais calculer le coût de production de produit S قلنا بان pour calculer pour fabriquer le produit semi-fini S on va utiliser la matière première M et non pas N لان M هي اللي كتصاوب لنا لو برودوي سيمي فيني عاد لو برودوي سيمي فيني الا زدنا ليه لا ماتيير ان هما اللي كيدخلوا في لاتوليي 2 لاتوليي الثاني باش كنصاوبوا لو برودوي بي اي لو برودوي كيو حنا بغينا نحسبوا غير لو كو دو برودكسيون دو برودوي سيمي فيني اس يعني باش نصاوبوا هذا لو برودوي سيمي فيني اس كناخذوا ديك لا ماتيير ام اللي درنا لها لا كونسوماسيون راه كتبتها لكم هنا كونسوماسيون دو ام يعني كونسوماسيون دو لا ماتيير ام هاد لا كونسوماسيون هادي فين كنلقاوها هاد لا كونسوماسيون تو سامبلومون راه كنرجعوا غير لا فيش دو ستوك غادي نرجعوا لا فيش دو ستوك ديال لا ماتيير ام فوالا لا فيش دو ستوك ديال لا ماتيير ام وفين غادي نلقى هاد لا كونسوماسيون راه قلت لكم هي اللي كتكون في لا سورتي لان راه ديجا شرحت لكم بان هاد لا سورتي شنو كنقصدوا بها لا كونسوماسيون يعني علاش خرجنا ديك لا ماتيير ام من الستوك باش نديروا لها لا كونسوماسيون شحال كونسوميت من ام هاد لا لين كامله كندير لها كوبي كولي كناخذ في لا كونتيتي 4000 كنكتبها هنا لو بري تاع 10.85 ولو مونطون 43400 كنكتبها هنا من بعد كنمشيو لا مان دوفر ديريكت هاد لا مان دوفر ديريكت فين غادي نلقاها هاد لا مان دوفر ديريكت غادي ترجعوا لي زانفورماسيون دونك فوالا مان دوفر ديريكت عندكم اتelier 1 800 heures à 50 dirhams par heure atelier 2 800 heures à 50 dirhams 1200 heures à 50 dirhams الوغ في هذه الحاله شنو غادي ناخذوا في لا مان دوفر ديريكت واش ناخذوا 800 زائد 800 زائد 120 ولا ناخذوا غير 800 زائد 1200 ولا ناخذوا غير 800 باش غادي نعرفوا فين غادي نلقاو الجواب غادي نرجعوا لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت لانه راه ما كنديروش غير هكاك هو الفاسيليت لا تاش غادي نرجعوا
نقراو لي زانفورماسيون ديال لاتولي 1 وديال لاتولي 2. بالنسبه لاتولي 1 شنو لافورماسيون اللي عطاونا؟ سي نومبر دو برودوي سيمي فيني فابريكي. وبالنسبه لاتولي 2 سي اور دو مان دوفر. الوغ كو حنا شنو بغينا نحسبو لو كو دو برودكسيون دو برودوي سيمي فيني اس. يعني هاد لاتولي شكون هو لاتولي اللي كيعطينا دوك لي زيليمون اللي حنا محتاجينهم باش غادي نحسبوا لو كو دو برودكسيون. واش لاتولي 1 ولا لاتولي 2؟ لاتولي 2 ما هضرناش على لو برودوي سيمي فيني، عطانا غير لي زور دو مان دوفر اون جينيرال، يعني لو توتال ديال لي مان دوفر. الوغ كو في لاتولي 1 راه عطاونا نومبر دو برودوي سيمي فيني فابريكي. يعني في هذه الحاله ديال لا مان دوفر ديريكت ما كيهمنيش لاتولي 2 حيت ما عندنا حتى شي انفورماسيون على لي زور او بيان على لي برودوي سيمي فيني. Par contre, l'atelier 1 هو اللي كيعطينا لي زانفورماسيون على لي برودوي سيمي فيني. عطاونا في لي زانفورماسيون نومبر دو برودوي سيمي فيني فابريكي. دونك شحال عندنا في لو نومبر دو برودوي سيمي فيني فابريكي؟ هنا عندنا 2000. ولكن ا فوتر افي واش غادي ناخذوا هاد 2000؟ الوغ باش ما تلفوش، بالنسبه للاتولي 1 عطاونا نومبر دو برودوي سيمي فيني فابريكي. وهنا في لا مان دوفر ديريكت في لاتولي 1 عطاونا 800 اور ا 50 درهم. يعني لا كيسيون كي سو بوز غادي ناخدو شحال من اور بالنسبه لاتولي 1 وشحال من اور بالنسبه لاتولي 2. يعني الا جينا نفرقوهم غادي نديرو 800 ساعه غير بالنسبه لاتولي 1 و 800 زائد 1200 هي 2000 ساعه بالنسبه لاتولي 2. يعني في لاتولي 1 استعملنا غير 800 ساعه. وشنو عندنا اصلا في لاتولي 1؟ شنو كنديرو في لاتولي 1؟ لاتولي 1 راه هو اللي كنديرو فيه لا فابريكاسيون ديال لي برودوي سيمي فيني فابريكي. يعني الى رجعنا لو بروسيس دو برودكسيون، فوالا لو بروسيس دو برودكسيون عندنا لا ماتيير ام كتدخل لاتولي 1 بور دوني لو برودوي اس. يعني هاد لا ماتيير ام شحال خدات ليا ديال الوقت في لاتولي 1 باش حنا نصاوبو لو برودوي سيمي فيني؟ راه خدات ليا 800 ساعه. عليها هنا واخا كتلقاو لا مان دوفر ديريكت عندكم اتولي 1 اتولي 2 ما تجوش وتجمعوا لي هاد لي زور كاملين ديروا هنا 2000 800 زائد 800 زائد 1200 هي 2800 لا، ولا تاخذوا 800 زائد 1200 يعني 2000 لا، غادي تاخذوا لي هنا 800 ساعه. علاش 800 ساعه؟ لان في لاتولي الاول لاتولي 1 هو فاش كنصاوبوا لي برودوي سيمي فيني ماشي لاتولي 2. الا جينا نشوفوا هاد لاتولي 2 شنو كنديروا به؟ هاد لاتولي 2 راه كنكونوا ديجا صاوبنا هاد لو برودوي سيمي فيني وكنزيدوا عليه لا ماتيير بروميير ان وكنديروا لهم لو تريتمون لا كونسوماسيون باش يعطيونا لي دو برودوي فيني بي اي كيو. الوغ كو لاتولي 1 راه هو كنديروا فيه غير لا كونسوماسيون ديال لا ماتيير ام باش نصاوبوا لو برودوي سيمي فيني. يعني في هاد لاتولي 1 راه كتستغرق لينا هاد لا ماتيير ام كتستغرق لينا 800 ساعه باش اننا نصاوبوا لو برودوي اس. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي ناخذوا 800. دونك كتلاحظوا هنا بانني كتبت هنا 800. بالنسبه لهاد لو بري يونيتير هاد 50 فين لقيناها؟ بالنسبه لهاد لو بري يونيتير راه هي لور ou bien le prix de chaque heure. عندكم atelier 1 c'est 800 heures à 50 dirhams par heure. يعني كناخذوا شحال من ساعه؟ 800 ساعه. وشحال هو الثمن كل ساعه؟ الثمن كل ساعه هي 50 درهم. يعني بان كل سالاري كياخذ 50 درهم على كل ساعه. الا واحد مثلا نقولوا حنا بان كاين عندنا غير ان سول اوفري واخا راه سي امبوسيبل، مثلا واحد خدم لنا 800 ساعه يعني غادي ياخذ 50 درهم على كل ساعه. شحال غياخذ في التوتال؟ غادي نديرو 800 في 50. دونك شحال تعطينا 40000. هي هادو هما لي شارج ديريكت. اما بالنسبه لي شارج انديريكت قلت لكم بان لي شارج انديريكت هما اللي كنلقاو في لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. باش ما نبقاوش تلفوا لي شارج ديريكت راه كيكونوا عندنا في لي زانفورماسيون اللي كيتعطى. في هذه الحاله كونسوماسيون راه ديجا حسبناها راه هما لي سورتي. وبالنسبه لا مان دوفر ديريكت راه كتكون عندكم في لي زانفورماسيون. هذه بالنسبه لي شارج ديريكت. اما بالنسبه لي شارج انديريكت راه هما اللي كتلقاو في لو طابلو. يعني نتوما باش شي وحدين دابا كيتلفوا ما بين شارج ديريكت وشارج انديريكت ديما دوك لي زيليمون اللي كتلقاو في لي زانفورماسيون راه هما دي شارج ديريكت في هذه الحاله، ولي شارج انديريكت هما اللي كتلقاو في لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. دونك غادي نرجعوا لو طابلو. قلنا بان pour fabriquer le produit semi fini ما كيهمنيش l'atelier 2 ما كيهمنيش la distribution كيهمني l'atelier 1 حيت في l'atelier 1 فاش كنديروا لا فابريكاسيون ديال لي برودوي سيمي فيني. وشحال من برودوي سيمي فيني درنا لهم لا فابريكاسيون درنا لهم لا برودكسيون سي 2000.
الا جعلنا لا برودكسيون عندكم هنا 2000 برودوي سيمي فيني اس à partir de 4000 kg de M. دونك انا كتهمني لو نومبر دو برودوي سيمي فيني فابريكي. شحال لونتربريز صابت من لو برودوي سيمي فيني؟ صابت 2000. وغادي ناخذوا هاد 24 لوكو اونيتي دوف، حيت هاد 24 هاد لوكو اونيتي دوف ما كنحسبوش غير هكاك، هو اللي غادي ناخذوه في لو بري اونيتير باش غنحسبوا لو مونطون. يعني غادي نجيو لهنا في لي شارج انديريكت. شنو غادي نديرو؟ دونك سيكسيون اتولي 1 ولا نقدر نمسح هاد سيكسيون تبقى لكم غير اتولي 1. غادي ناخذ ديك 2000 اللي عندكم في لو نومبر دو برودوي سيمي فيني فابريكي، غنضربوها في داك لو كو اونيتي دوف اللي حسبنا 24 غنلقاو 48000. دونك لو كو دو برودكسيون دي برودوي سيمي فيني غادي نحسبوا لو توتال ديال لي مونطون نجمعوهم كاملين 43400 زائد 40000 زائد 48000 غتعطينا 131400. وبالنسبه هنا لو كو دو برودكسيون راه ما كنجمعوش لي كونتيتي، جو ريبيت لي كونتيتي كيتجمعوا سولمون بالنسبه لي فيش دو ستوك. دونك في لو كو دو برودكسيون دي برودوي سيمي فيني اس شنو غنديرو هنا في لا كونتيتي؟ كنديرو لا كونتيتي ديال لي برودوي كي سون فابريكي. يعني هاد لي برودوي سيمي فيني اللي صاوبنا شحال من برودوي سيمي فيني لونتربريز صابت 2000. دونك كندير لا كونتيتي فابريكي هي 2000. ومن بعد كنحسب هاد لو بري نيتار، كناخذ هاد لو مونطون مقسوم على لا كونتيتي كنلقاو 65.7. La question suivante, c'est calculer la fiche de stock de S. يعني أن l'entreprise في الصوابت لينا داك لو برودوي سيمي فيني راه ما غاديش تصاوبوا وغادي تدخل معاه لا ماتيير ان وتدخلهم لاتوليي 2 باش يصاوبوا لي برودوي فيني. نو، لونتربريز مي صاوبت داك لو برودوي سيمي فيني شنو غادي دير به؟ غادي تحطو حتى هو في لو ستوك. عليه خصنا نديرو لا فيش دو ستوك دو اس. دونك شنو هما لي زانفورماسيون كي سون نيسيسير بالنسبه لهاد لا فيش دو ستوك؟ شنو هي اخر حاجه درنا باش غنديرو لا فيش دو ستوك؟ درنا لو كو دو برودكسيون. يعني باش غنديرو هاد لا فيش دو ستوك راه ضروري خاصنا نرجعو لهاد لو كالكول دو كو دو برودكسيون دو اس، يعني هاد لو طابلو اللي ديجا درنا. وغادي نحتاجو لي زانفورماسيون ديال لي ستوك دو 1er جانفي. الوغ بالنسبه لا فيش دو ستوك كنلقاو لو ستوك انيسيال لي زونطري لي سورتي اي لو ستوك فينال. غادي نبداو بلو ستوك انيسيال، غادي نرجعوا لي زانفورماسيون ديال لي ستوك، غادي نقلبوا على لو ستوك انيسيال ديال لو برودوي سيمي فيني. دونك ما كيهمنيش لو ستوك ديال لا ماتيير ام، ما كيهمنيش ديال لا ماتيير ان، مي كيهمني ديال لو برودوي سيمي فيني. شحال عندنا من كونتيتي؟ عندنا 500 unité à 64 dirhams. يعني la quantité c'est 500 غنكتبها هنا à 64 dirhams. donc 64 غنديرها هنا في لو كو unitaire ou bien le prix unitaire. كنلقاو لو مونطون c'est la quantité fois le prix unitaire كنلقاو 32000. بالنسبه لهاد لي زونطري فين كنلقاوهم؟ هاد لي زونطري راه كنلقاوهم في لو coût de production. donc je vais كنلقاوهم في لو coût de production اللي ديجا حسبنا. يعني هاد لي زونطري هو لو كو دو برودكسيون ديال لي برودوي سيمي فيني. شحال لقينا في لو كو دو برودكسيون؟ راه مازال هي 2000 في لا كونتيتي 65.7 131400. يعني هاد لو كو دو برودكسيون هو اللي كيكون عندي هنا في لي زونطري 2000 65.7 131400. ومن بعد كنحسب لو توتال، كناخذوا لي كونتيتي 500 plus 2000 c'est 2500. le montant c'est 32000 plus 131400 c'est 163400. وكنحسبوا هاد لو كو unitaire c'est le montant sur la quantité c'est 65.36. وهاد لو مونطون اللي لقينا هنا كنعاودو نديرو ليه كوبي كولي هنا. دونك كتعطيني 2500 65.36 et 163400. ومن بعد شنو كنديرو بهاد 65.36 هادي اللي حسبنا راه كنديرو لها كوبي كولي في هاد لي زيليمون كاملين، يعني ما كنعاودوش نحسبوها. وشنو هو لو بروميير ايليمون اللي كنعاودو نحسبو في لوطخ كوتي؟ هما لي سورتي. شنو كنقصدو دابا بلي سورتي؟ الوغ في هاد الحاله كنطرحو لا كيستيون لي سورتي ديالاش؟ لي سورتي ديال لي برودوي فيني اس، يعني ديال اس. علاش غادي نخرجوا لو برودوي سيمي فيني من لو ستوك؟ شنو غادي نديرو بداك لو برودوي سيمي فيني؟ راه غادي نزيدو عليه لا ماتيير ان وغادي ندخلوهم في l'atelier 2 pour fabriquer le produit P et le produit Q. D'abord la question qui se pose, هاد le produit semi-fini S شحال غادي نستعملو منه باش غادي نصاوبو لو برودوي P وشحال غادي نستعملو من برودوي S باش نفابريكيو باش نصاوبو لو برودوي Q. دونك غادي نرجعو لهاد لي زانفورماسيون. عندنا لا برودكسيون دو موا. La première information ما كتهمناش 2000 produits semi-finis à partir de 4000 kg de M. donc هذه ديجا راه خدمنا بها. غادي نشوفوا هاد لا دوزيام انفورماسيون 1000 produits P à partir de 1000 produits S et 1000 kg de N. 1200 produits Q à partir de 1200 produits S et 2400 kg de N. يعني هذه لي زانفورماسيون ديال N ما كيهمونيش. دابا بغينا نشوفوا هاد لي produits semi-finis
شحال خدينا من لي برودوي سيمي فيني باش نصاوبوا لي برودوي بي وشحال استعملنا من لي برودوي سيمي فيني اس pour fabriquer les produits Q. Donc 1000 produits P à partir de 1000 produits S. يعني شحال من produits S استعملنا 1000 produits semi finis pour fabriquer 1000 produits P. وشحال من produits S pour fabriquer le produit Q, c'est 1200 de produits S pour fabriquer 1200 de produits Q. يعني هاد les informations هما اللي كيهمونا. يعني les sorties c'est la consommation liée les produits semi finis pour fabriquer les produits finis. Donc خدينا هنا le produit P, la quantité c'est 1000 هي هذه. كنضربوها في هذا لو مونطون اللي ديجا كاين نلقاو 65360. La même chose pour fabriquer le produit Q, nous avons consommé combien de produits semi-finis S? Nous avons fabriqué 1200. Donc on a 2200 pour la quantité كنضربوها في هذا لو كونيتير كنلقاو 78432. كيبقى لينا لو ستوك فينال دونك توجور كناخدو هذا لو توتال 2500 ناقص هاد لا صوم 1000 بلس 1200 هي 2200 يعني 2500 موان 2200 كتبقى لنا 300 وكناخدو هاد لو توتال موان هاد لا صوم ديال لي مونطون كتبقى لي 19608. دونك لا ميم شوز بالنسبه كما ديجا قلت لكم في ديك لا فيش دو ستوك بريسيدونت كاين اللي غادي يجمع ليا هاد لا صوم كامله هنا هاد 1000 بلس 1200 يدير ليا 2200 ويكتب هنا 65.36 ويحسب هنا لو مونطون توتال. ولكن سي ميو تفرقوا بيناتهم باش pour faciliter le travail pour calculer le coût de production. حيت الا عقلتو في هذا ليكزامبل بريسيدون دونك ديجا فاش فرقنا ما بين لو برودوي بي et le produit Q on a facilité le travail pour calculer. دونك هنا راه فرقنا ما بين لو برودوي S دونك مشينا هنا les produits P et les produits Q فرقنا بيناتهم pour calculer le montant pour P et le montant pour Q. C'est-à-dire nous avons consommé combien de la matière N pour fabriquer P et combien de la matière N pour fabriquer le produit